اكو شخص من يدخل حياتك تنور كل حياتك، واكو شخص من يطلع من حياتك تظلم الدنيا كلها بغيابه. مو الا الحب من نهايته يتوج بزواج، يعني هذا حب عظيم. لا، هواي ناس حبوا حب عظيم وما كانوا البعض. اعلم يا ما كنت الك وما كنت الي، انت اجمل ما شافت عيوني، انت حب الاول رغم قبلك حبيت، بس انت جيت ونسيتني ما كان ذن انت الاول والاخير. واعرف احنا تفارقنا وما راح نكون البعض بطول العمر، بس اعلم انت اجمل ما شافت عيوني، واتمنى لك حياة حلوة وسعيدة حتى لو ويا غيري انا قابل، بس المهم انت تكون بخير.